بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس 28. الوصف. الوصف هو أن تصف شيئا أو أن تصف شخصا، لأن الوصف على نوعين كما سنذكره لاحقا: وصف الأماكن ووصف الأشخاص. فإما أن تصف مكانا جميلا زرته تبين أوصافه، أو تصف شخصا يعني تأثرت به فتذكر محاسنه وأوصافه الجميلة، فهذا يسمى وصف الأشخاص، وذاك يسمى وصف الأماكن. الوصف هو أول الموضوعات الإنشائية. الوصف هذا أول موضوع من مواضيع الإنشاء. لماذا؟ لسهولة تناوله. أخذ هذا الموضوع، فهم هذا الموضوع سهل جدا، والإلمام به، الدراية بهذا الموضوع سهل، المعرفة بهذا الموضوع سهل. وما معنى الوصف؟ وهو ذكر أحوال الأشياء وأوصافها. أن تذكر أحوال الأشياء أو تذكر أوصاف الأشياء، هذا معنى الوصف. وهو نوعان: وصف الأماكن ووصف الأشخاص. الوصف إما يكون وصف الأماكن وإما يكون وصف الأشخاص. جيد. فالموضوع الأول يتعلق بوصف الأماكن. ومن الأماكن مثلا هنا ذكر المدرسة، مدرستي المدرسة. جيد. فيصف مدرسته. أنت إذا أردت أن تصف مدرستك كيف تصفه؟ أنت تقرأ هذا النص، ثم بعد ذلك تحاول أن تفهم هذا النص، وتستزيد على هذا النص قراءة نصوص أخرى. أنت من عندك تبحث عن نصوص في كتب أخرى وحول المدرسة مثلا، فأنت تطالع تلك النصوص. هذا ضروري جدا حتى تتقوى في تعلم الوصف. كيف تصف مكانا، كيف تصف مدرستك. جيد. بهذه الطريقة أنت مثلا تريد أن تصف مدرستك، فتقرأ بعض النصوص غير هذا الذي نحن نعطيكم من هنا. فهنا هذا النص: مدرستي هي منزلي الثاني. منزلي الثاني أي بيتي الثاني. البيت الأول هو بيتي الحقيقي، والبيت الثاني هو المدرستي. وأحب مكان إلى نفسي، أحب مكان إلى نفسي المدرسة، فالمعلم فيها مثل أبي، والتلاميذ مثل إخواني وأهلي. في مدرستي أتعلم العلوم النافعة، وأتلقى الدروس المختلفة، يعني أسمع الدروس المختلفة، فينمو عقلي، يزيد عقلي، ويتفتح ذهني يصبح متفتحا مفتوحا، وتتسع خبرتي تجربتي تكون وسيعة بكل ما حولي، كل شيء ما يحيطني بهذه الأمور وبهذه الأشياء. أنا يعني يزيد عقلي وتجربتي، وينمو عقلي ويفتح ذهني. وفيها يقوى جسمي بما أزاول من أنواع العلوم. يقوى جسمي في هذه المدرسة. لماذا؟ بما أزاول من أنواع العلوم، بما أني أزاول بمعنى أمارس، أقوم بأنواع العلوم والنشاطات الفكرية والجسمية التي تهذب خلقي وتغرس في كثيرا من الصفات الكريمة والعادات الحسنة. الإنسان عندما يكون في المدرسة يتعلم، تتغير حياته بنفسه. هذا طالب علم يختلف، أو طالب مدرسة يختلف عن الناس الآخرين. تأتي فيه الصفات الحميدة بنفسه، يكتسبها من خلال وجوده في المدرسة. وفي مدرستي ألتقي بزملائي وأتعرف عليهم. ألتقي من اللقاء وأتعرف عليهم، وأتخذ من أحسنهم خلقا، الذي يكون فيهم أحسنهم خلقا وأكثرهم اجتهادا، أتخذ منهم أصدقاء لي، ونشترك معا في استذكار الدروس. استذكار الدروس معناه في مذاكرة الدروس وفهم ما يصعب علينا فهمه. الشيء الذي لا نفهمه يصعب علينا، نجتمع ونشترك معا
حتى نفهم ذلك الشيء، أو نزهة بين الحقول تضاعف نشاطنا. وإما نشترك أحيانا في النزهة، في النزهة الترفيهية بين الحقول البساتين تضاعف نشاطنا، بهذا يزيد نشاطنا. أو نقوم بمزاولة بعض الألعاب الرياضية التي تكسبنا صحة وقوة، ونقوم بممارسة بعض الألعاب، نلعب بعض الألعاب الرياضية التي تكسبنا صحة وقوة، تعطينا صحة وتعطينا القوة. أو زيارة زميل مريض لنطمئن على صحته، وأحيانا نشترك على أن نزور زميلنا الذي يكون مريضا حتى نطمئن على صحته. لهذا كان من واجبي نحو مدرستي أن أحبها، كان واجبا علي أن أحب هذه مدرستي، هذا كان واجب علي، وأزداد كل يوم تعلقا بها. كل يوم أنا أزداد تعلقا بالمدرسة، فأذهب إليها راضيا مشتاقا. هذا كان من واجبي أن أذهب إلى هذه المدرسة راضيا فرحانا مشتاقا، أنا متشوق، وأحرص على نظافتها. أنظف هذه المدرسة وصيانة مرافقها، مرافق مثلا المواضع والحمامات، كل هذه الأمور، هذه يعني صيانة بمعنى نظافة. وحسن سمعتها، حسن السمعة بمعنى حسن الصيت، حتى يكون له صيت، يكون له شهرة. وأطيع مشرفيها ومدرسيها، مشرفي المدرسة الذين يشرفون علينا، المدرسون الذين يدرسوننا، كل هؤلاء أطيعهم، وأقوم بكل ما يطلبون مني. أي شيء يطلبون مني هؤلاء المشرفون وهؤلاء المدرسون أنا أقوم بتنفيذ ذلك الطلب. وأستذكر دروسي من أول العام، من بداية العام أنا أستذكر، أراجع دروسي، وما عجزت عن فهمه سألت عنه أصدقائي أو مدرسي. وما عجزت عن فهمه، الشيء الذي أعجز عن فهم ذلك الشيء، ماذا أفعل؟ سألت عنه أصدقائي أو مدرسي، إما أسأل أصدقائي أو أسأل مدرسية معلمية، حتى يأتي آخر العام، آخر السنة، وقد هيأت نفسي للامتحان، وأنا يعني أعدت نفسي للامتحان الاختبار وأتممت الاستعداد له. بهذا أكون من المتفوقين، أصبح من الذين ينالون الشرف ويحصلون على التفوق في الاختبار، فيرضى عني والدي. فبهذه الطريقة والداي يرضيان عني ويسر مني مدرسي. الأساتذة كذلك يعني يسرون بهذا، ويحبني الله والناس، وكذلك الله يحبني والناس كذلك يحبونني بهذا التفوق. الأسئلة: اقرأ النص وافهمه، واشرح الكلمات الصعبة أو ضعها في جمل مفيدة. جيد، هذا النص اقرأه ثم افهمه ثم اشرح الكلمات الصعبة، أو إن استطعت ضعها في جمل مفيدة. ما هي أهم الجمل الوصفية؟ ما رأيك في هذا الموضوع؟ استخرج أدوات الربط التي في الموضوع. هذه أسئلة، وهذا مكان الإجابة، وأرجو أن تجيبوا عن هذه الأسئلة جميعا. بارك الله فيكم. جيد، كل طالب وكل طالبة يجيب عن هذه الأسئلة ويحلون هذه التمارين. جيد، وبإذن الله تعالى أنا شخصيا سأرى هذه التمارين بنفسي وأصححها. جيد، بارك الله فيكم. فكل واحد من اليوم يكتب تمارين، لا يترك أحد تمارين. أما التمارين القديمة فالتي أحللناها يعني أصلحناها جيدة، والتي ما أصلحناها فيكفيها أن يستفيدوا من الذين أصلحنا لهم. جيد، بارك الله فيكم. فإن شاء الله تعالى بعد اليوم حول أي تدريب، إذا كان هناك تدريب نقوم به عمليا جميعا، ثم إن شاء الله تعالى نصلح ونقوم بإصلاحه. جيد، بارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.